دقع بيتوي إذا فيديو زي كتمركم جايلة تسفاي قبر سلام فتواتين كبرانن أمن العالم تركو ناي channel تخاتاتلتي ببزلهم و سلامكم بزح ترفي لي انكو عدما ناو channel بالسلام مزاهم نايلو معنتي فيديو خون كعني بأونت حبش هاجين بتعمي تنكولنيا تاثيرا أونت هزولكم تنكولن هسي بتعمي خبير أنا زين عربي تنكولنيا تاتكفعات زولان نيرا جن تنكل كاب حبش عين تمهيران مبالي كال تايديو عبز فيديو تريو زلهم إذا مدام إذا طلعت يتوزنيهم جراوي كعب بحق إذا ما قجات سنك زلك يمسلكم إذا طلعت يتوزنيه بحق مثل مالتي كريمي ونبتعمي قاري مني نيزا سرحتني طباب ويك عن بالحسي بتعمي قاري مني قندمك هاب أبلع عن زم عرف تنكلنيات مخان أي فرد أتنقدي نساس ترعيا أتي ورق موس هذا غير إنه زلوا ويلات ورق موس هذا أتي بزح جنزب موس هذا يزرع زلوا كم يجرم كقط من يخلو كرين يخلو كأسرون يخلو هاي كودن يوم لكن يا حسابي الزرع زلوا أتورق بتشا كتصبق خاوخ خباريو كحلف اللي عدي كيدا دقامي سديت هاي مزب بنايسا جنزب بنايسا ورقي أيكون عندنا يسوي ورقي أيكون عندنا يسوي جنزب نايبة عالتنا حيزنا مقانسي عايز أنحلنا نايسوي جنزب أيكون عند خد أمامكم تنايبة عالتكم برهاسكم تقابلكم صراحة وجنزب يحيزلكم زخير مالتي ودق عبيت وينا كابز نجرزي سات أنك أو نايسوي جنزب أكيد مفت أرجون تقبلنا تيولن أكيد مسوون تقبلنا تيولن نهيوتكم ون أسجع أيو تقاميت هون يابولن تري الله خنز كل ورق أسيكها وشت كريم يا توبس أزلا سرحتني أنت سعمت أنت سكلت عمل 19 عمل سريحة أمير أتريخنا أنا بس الله سيسم أوي زمران كتم كل بس ما أتريخهم لي زي رأينا قرين لين كم يجي رخاء تمثال حسسي أنا كوز جرمني تورقص الشنا كريم أتيانا وشت كريم أتيان أي فلت إني لا توتو الشي مدام كأمريك أسي أورقص إنا توسي ناوي خيلو لها تحسبيو وأنا لبك برا تناي جزء تغمي الرأيخن كاباخن بالعلسي مدام بتعم تنكولنا بتعم تنكول زي خانسي نقحتي يوم عرب تفطروا بتعم نقحتي يوم نخم زي عندنا جرمالتيو إنا دك عبيت وين نايسر جنزل كامن كا بتري دومني عرب زخوني يخون نمن تاي 0.5 سنتيم تخون ورق سرعة جامع سرعة نايمي قرش سرعة ناي 15 سرعة سي حدا ينزري وزخاتكم تحماق تاجوركم تحماق سرعة دامبر ناي تقحم عوايون من أسنى يكون ينزري ومالتي إنا حدا معلتي مدام تاي جراتنا عيسي أنا خمسي مبحال مسرع من أي مسألين بتعمين تانية ما تكمزي نوري نتبخال سلزعويني مقحر نور نهار سلزعوين بيتساي كمزي نايسا من نخ أنا جرسي أي مسألة بسرعة أي فوتنا حدا معتي كونترات سنة سرحه أو درجة يسرح زي درجة دومون لك كم باري عيوز زشهد أنا مالتي إنه على 3 أشهر ناتو هون عيش حقرش بتشاي خفلني وقام مسرح يخونن كفت حالي جزا نشكر كرئيزة سرحنا لذي إذا مدام تاجراتني كولجيت نيرني نايز أقول قبعات رومو كوكونات زيك واتسال قوما نيرني كأوه عني قبعات نسو الناس جك قبعات نيرني مالتيو حزي تاجرا أنا دقوزي زغير مخ نجر كعسي دوموز أبيري خم كنت حزو بناي إذا دوموزنا لبنكي زعتو بإتي أمنا نوزنا أنا نتامدام مدفوع مخانا يفضل أي بتعمي رقمتيا وصادننا بيرو لياون أي ملسكن سلازولتني تبيرو بعلون فلت أنت هاي جراسيم أنا بيرو سلازيدون كدور سلازي خال نسا نبيرو يدول اللقينا نبخال سو تدول مالتي بيرو أمثلاسي نبخال بيرو تدول موك كم زي ملاس نخل تورح خمس وثلاث نخل تورح قديت خود خمس لني جيرو منسي مولس لي مالتي أنا خل تورح نخود إلى ليت قاترن ناتساقيق ناسرح خلنا هاللغو بتعمي ترترعيه بتعم مطفو يا أنا تيتقبر حدا معرفتي لك أنا خل تورح خود سلسة معرفتك أرينسي عندنا أتوس لأنه مالتيو نعنا عندنا مو أو أن إحنا مسئينات ولأن أنا قلت سلسة معرفتك أريني لا داسير إنه هو سلسة معرفتك ود أنس بتسفاي تقبل لهم مالتي ساقنا قدي ما كتوصلني أحسي بازنها كم تسمع مي عم تستبيرو مالتي كاوس نعين لأن أوسيدا إذا ATM إنا إذا متواقع جن أبناي تو
أبناء تايزبال أبناء تقوم تحزيبك أفلب بيهزق مدات إتيامينا متاكي إقامة مالتيون كابيل يفعلين كانوا إتيامي حد معلتي سخنا حاجة زخيلة إذن إتيام باسورد رئاتيا لذيذ وحن وخيلة توزعتم بنوت سجوت تبخله تتأيي نساي خانة تكناتهم إتيامكم حاسكي ويكع باسورد من رأي لك يكبها كل تين ولا مجلك سرح ويكع مجلك هذا عقلنا كشنو ويكع نجاسي مركزي أي جرفاي كل جزء شقط مسافر كواي مسمعلي مالتي إننا دادي أمس خرفو زي ATM سيناتهم نام دعم تنارينا هاي جيرا زي كولجيت قماش قريداس كتفتش شيء مثلا الناس زي كولجيت حدش يرعوي ببعض جنزك على جزء يمدام جزء اللينا السوفة شاتو قرينا إذا قرأتهم كم زي قماشو بدن مثل زي رأي ربوج مثل زخمة تاعها قماشو قريداتو كاو أنا رأخوي بتنتنا بلاد شانطة عازية مكينة لما نقدر أويعتني خندادي زي ما تسيك خندادي أويعتني كاو وناوي ده أنتوا القوة نبي رسالة سمعتك أريني أو بتشجري ولهم كامينة تسمع معناته لاني كاوس 100 قرش خيط أفا 100 قرش تأفي النت لاني عفت بيرو مساعدنا من تن 50 حما صراحة نختار بال100 قرش تأفيك هو بالنعفتشي كاوس تايرينا أفتقر ببيرسي كده نكوز الله كتاني وتأسي بانتي كيك أري ومت حزي كيك أريسي أوزي لا تنفس غير مساوي كوي أوزي نايك أنا حزي 100 قرش يخونن بزح قرش نهني أو جباي نستغل فتش قصة عن كيو أو كراون تيد أمبر مسايقن ATM هو قرشين هو سلنا عخز تركي سلسي بتعمد فصل زخانكي كل نجارة بيدا يحزو 100 قرش نهن جن بسم كرت يحس كل يخي 100 قرش سارق كنت ولي ليا زي بيرو بعرف بتعمي جاري مو قرشك هلواي خاليو بزعم مسهري حياة لازم 100 قرش ولا فاخسي 100 قرش ترخكون يتوصل اللاني خي إلو أها السخان سرحتني نخات حق سايد خمير لاتو زخانو خاين كداني يقول أيوز ألكن 100 قرش يخونن بزح قرش نهنيو نسلم النايبة على خيخانن بس يمكن تتصحف كجن انكرأي بس يمكن تتحف النجار يلن إليا كأو نساكو أنا نعتمي 100 قرش 5 يوسف كيف فلت إيه نساكو 100 قرش 5 توصل صبيقات فلت إيه أنا عايزة من مدفع بتشايو كأوس بتعم حرزة بلد نفط قربيات السخس بتعم مدفع 5 إخيلا أكرميات تزعرفه معناته زبيرة خواي وتدوري من ما يبلنن إذا كل جيت مسكرته زقوات مسكرته أكرمي أنا من تايل بخي بق أجوا إحنا نجزء كنا من إلى من تمدام دمو بزنا ربع من كم زيت أفعى بتعم مدفع مخانة تعزي ونعيه أو قلنا خين قلنا خينا أوارد دموا مالتي الناس مكنياتهم نسخات كم من جزء من نجار ولا أيت من نجار تزين خيخن واشتغل نصرته خينو نسها ولا تحسوا ما حق أسي كل شيء أيت بتأثر مالتي ولا تسبب تخلص سبسي نعربي زحجز عربنا عربي زحجز منام زبهر حسوتيو نياتهم تنبير عربيا كنا عيدة كيف نياتهم من كم زيوسر يرينا اللو يوم ساكن سمي كتدفني موكي رأيه جن زامير مسكن مالتيو أفتقر مبيرو زفكين جن أنا زخول خاب جزا ناب جزا تنقلاتي أنا صراحة خصي زخول أباس جزا أخو زناي كولجيت انتن زول كوسي انتني لاتو كريم نيرن بزح نيرني سلازي نخا خاطو كله بيحي فيا الناس اللي متي عسرت أرشيت خاهم كتب على شو الناس هي اللي أنا بتشاب بزح نجار على عبن داسه ومالتي نا بتشاب زخون يخونسي انت زي عمران فريق أنا أفتكرين كتأتو ورق إثارة إكني لحزيك معنا سأتو تخليا إذا بعد كتنقع لكن كله خجن حزين نفتنا يقوم مع كريم نحرتياتو عيد فلت أني كم فلات جن بزتخ لك المدرسي نعملك أزحم تعطو خلاوي كعمطفو مخانا نحت فلت يمكن تنقع لكن مالتي ونا بتشاب زخون يخون نسخات جن كفون زجابر كفون زحاسب زابير أملاح بيدقري حزلنا نديو لبونو يرهرهرنا جنحنا كمتي أفت فيديو في مجمرة فيديو زرقنا كابكم مقبرك تهتنقعنا يسمى نجر نمنتي حموش تميلين نمنتي 100 مليون بر أي خبون نايسوي بقى قدما نجر حلناها أي عرف الكاي خلاي نجر رمو وعيرم حريرم عرب ينا أحل كايوم لذي أبدا عرب صرحة ناي عرب حكم منك تقط أبان مبالي فيديو صرحة زلهو دق عبيت وي